شنو ندير؟ غير دير انا ما صور. ها انت ها. ودي شعلي في والله لا العافيه. الله تعالى شوف، اجي معايا، ها انت ها. اصبري. ها العافيه ما شعلتش، ها شوف. ما شعلاتش. والله تحر، وديري سنيده وبلاتي فيها السنيده وتشوف السنيده واش غتشعل، فهمتي؟ السلام عليكم، صباح الخير عليكم. فطور، سمحوا لي يا خوتي راه ما درتش معاكم، الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم، وكنتمنى على الله البنات ال groupe اللي عندي والبنات اللي معايا المتتابعين، دعيو مع هاد البنات هادو، الاخوات اللي جيت عندهم، الله يسر لهم والله يفرح قلبهم في هذا العام الجديد ديال 2024، ما نوا في خاطرهم، خاطركم وخاطرنا وخاطر الجميع. البنات انايا ما غاديش نقول لكم اول مره شفت تجربه، واحد الاخت ناضت مسكينه، ما جيت نتوضا وصليت لقيتها الحرشه، ما درتش معكم فيديو، حرشه اتاي زيتون، الزيت زيت البلديه ديال المغرب، الله يخلف عليهم. والصديقه ديالي شرات هذا العسل هذا، ها هو عسل، حنا كنقولوا يمكن غير عسل السنيده. واحد الاخت اخرى عندها تجربه كبيره على ما شفت انا دابا، عاد نط معاها برجلي الكوزينه، بقينا كنقولوا شي كيقول العسل سنيده، شي كيقول العسل حره. انا براسي قلت غير سنيده، انا نطيبو، انا كنطيبو خلاص، دايره فيديو سنيده. منين جرباتو لقينا عسل حره. هادي عسل حره دايره 10 اورو. انا مع العسل ديالي 10 اورو، وغايتفرجوا هما في هذا الفيديو. دابا غندوزو معايا للكوزينه نديرو التجربه، يلا، باش اللي ما كانش فاهم الحقيقه ديال العسل الحره غيجرب هذاك الساعه ويعرفها حره ولا لا. والله يجازيها بالخير على هاد النصيحه اللي عطاتنا وشكرا. غتجيب لي عاود زيت البلديه، وزيت البلديه خليها تاليه. غندوزو للكوزينه انا وياكم، شكرا. انتم البنات شوفوا بعدا انتم، حنايا واخا تقولوا اسبانيا راه دايرين تقاليد مغربيه، ها التقاليد الخوت. ها انتم، ها هو التجربه ديالو، كنديروه في كاغيط. ها العافيه البنات، ها انتم، ها هو ما شعلش، ما شعلتش فيه العافيه. دابا هذا كنقولوا حنايا عسل حر، ولكن العسل اللي ماشي حر راه كتشعل فيه العافيه في الكاغيط، حيت غير سنيده كتكون، ملي كتكون داك سنيده كديري داك العسل في الكاغيط كتشعل فيه العافيه. donc هذا عسل حر شريته من عند شي واحد من الكامبو، والحمد لله التجربه في الحياه مزيانه، ومزيان خوتنا يعرفوا هاد الطريقه هذه وهاد القضيه هذه. ها انتم، ها هي سنيده، ها انتم، ها هي هذا الكاغيط الجديد سنيده. ها انتم شوفوا كي شعلات فيه العافيه. دابا هذا هو الفرق اللي كاين. ها انتم، ها هي مباشره البنات، ها هي ها هو، ها القرعه، ها هي زايده البوطه، ديري في البوطه. ها انتم، ها هو ما شعلتش فيه العافيه كاع. تيدوب. ها هو. تيدوب. شفتوا ما كتشعلش فيه كاع الكاغيط العافيه، لا عليك. ها تنوريوها سنيده. ها انتم، هذا فيه سنيده، ها هو شعلت فيه العافيه. ها انتم، هذا دابا راه فيه سنيده، ها هو شعلت فيه العافيه، وكيقول لك العسل ديال السنيده كتشعل فيها العافيه، والعسل الحره ما كتشعلش العافيه. ها الحره. ها الحره ها هي كدوب. تدوب. ها انتم، شوف شوف. ما تشعلش فيه، وسنيده تشعل فيها. شوفوا تبارك الله، زعما المجيه ديالي، ما مشاتش خساره. ها انتم، ها هو العسل، هذه شريتها ب 10 اورو. دابا انا ضروري خاصني انت ماشي خساره بصح. انا نمشي نشري، انا ناخذ عسل، كان ناخذ عسلك عليا، الله يكثر خيرك، دارت سنيده. واقي طالعه السما. طالعه والله الا. والمهم هذه المشاركه ديالي معكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. كنا كنقطعوا. يلا. وشكرا بزاف، وغنطلع للسطح باش نشوف عاود شنو كاين، بحال والو باغا نجي نشري هنايا شي تشابوله. والمهم تابعوني.